السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نكملوا ان شاء الله على سيري نيميرو 2. وصلنا لهاد لا رياكسيون. دونك الوغ هنايا هاد لا موليكول غنكتب على هاد الشكل هذا باسكو il s'agit d'un réarrangement 3 sigmatropique, réarrangement de Claisen. Donc première étape, et voilà. Donc tout simplement دونك عندي هاد لا دونك غنتريتي هاد الموليكول باغ سيكونس رياكسيونيل. دونك خصني نلاحظ لي رياكتيف ديما. عندي هاد الرياكتيف هذا هو اول حاجه. نقول عندي اجون دون ترانسفير دو فاز، هذا كيتسمى اجون دون ترانسفير دو فاز. عندي اون باز فورت، اون فوا نشوف اون باز فورت نقلب هنا ونقلب في لي رياكتيف نفسهم واش كاينه شي اش اسيد. دونك هنا غادي نشوف واش كاينه واحد الاش اسيد، باش حيت لا كانت باز فورت و اش اسيد غنقول بان عندي ميكانيزم دانترفاس. دونك هنا نعرفش ديجا بان عندي ميكانيزم دو ترانسفير دو فاز. دونك عندي رياكسيون دو ترانسفير دو فاز، رياكسيون دو ترانسفير دو فاز سولون ان ميكانيزم انترفاسيال. ولكن ما يمكنش نقول انترفاسيال ولا دانترفاس الا الا كانت عندي باز فورت و اش اسيد. دونك لاش اسيد فين يكون؟ هو هذا. علاش؟ لان السي ال ها كيفاش تكتب السي ال، سي ال هذا سي اش سي ال 3 هي هذه. عاد كاين واحد الاش هنايا، هادو كاملين تياخدو. دونك حتى هذا يولي بوفر، دونك يبقى ياخذ من اش، عنده بوسيبيليتي ياخذ من اش. دونك هذا يولي ان كاركتير اش اسيد. دونك عندي اش اسيد وعندي باز فورت وعندي اجون دون ترانسفير دو فاز. دونك ان رياكسيون de transfert de phase. Donc هنا عرفنا بأن عندنا réaction de transfert de phase selon un mécanisme d'interphase. Voilà. صافي عرفنا لو تيب ميكانيسيك. دابا خصنا نعرفو شنو غادي يوقع هنايا. فيما يكون عندك سي اش 3 سي اش سي ال 3 كتوقع ليا هاد لا رياكسيون. كتكون عندي دوبلي هكا، كتكون عندي ار ملي كندير ليها سي اش سي ال 3 هنايا كيدخلوا لي السي ال، كيجي هكا هاد السي كيدخل السي سي ال 2 كيدخل هنا. دونك شنو تيوقع؟ تيعطيني بحال هكا سي ال ار بريم. هادي كاينه في الكود. دونك تو سامبلومون حنايا دونك هذا غيرياجي على هادي. دونك البرودوي اللي غيعطيني، دونك البرودوي اللي غيكون هو سي ال هنايا و سي دوبل ليزون او. دونك هذا هو البرودوي. Maintenant, on va voir cette réaction. Donc, il y a ici un réducteur, un agent de transfert de phase. Donc, réaction de transfert, réaction de réduction. Donc, un réaction de réduction. Réaction de réduction selon un mécanisme d'extraction. علاش d'extraction؟ حيت با دو بروتون اسيد، يعني ما كاينش اش ا كاركتير اسيد. دونك هنا ما كاينش اش ا كاركتير اسيد. دونك هنا حتى في هاد لي رياكسيون كاملين حتى في هاد لي رياكتيف با دو
de H acide. Donc, on ne dire pas de H acide. Donc, d'extraction. Réduction, donc la réduction de l'acétone, كتعطيني des alcools. Donc, automatiquement, le produit, نكون عارفو شنو هو. OH. Donc, tout simplement. هاد الرياكسيون غير الهضره وصافي. ولا كان عندك هنا ريدكتور كدير ريدكسيون، كانت اوكسيدون مثلا كدير اوكسيداسيون على حسب شنو عندك لي رياكسيون. مي ديما il faut analyser les réactifs et le substrat aussi. Donc دابا هاد لا رياكسيون هادي، دونك هنا كنلاحظ بانني عندي لاجون دو ترانسفير دو فاز، دونك رياكسيون دو ترانسفير دو فاز، مي عندي اون باز فورت. نقلب واش كاين شي اسيد اش اسيد، فيما نشوف هاد ان او اش ولا كا او اش نقلب واش كاين شي اش اسيد. دونك هنا كنلاحظ بان هذا اش اسيد جاني في السبسترا ماشي في لي رياكتيف. دونك عندي واحد الاش اسيد، دونك كنعرف ديجا بانني عندي ان ميكانيزم دانترفاس. هاد مونت كا 10 هذا اون سبورت ما عنده حتى شي مهم. Donc, on a ICH3 ou on dit NaOH. Donc, premièrement, NaOH va réagir, va arracher ce proton à caractère acide. Donc, premièrement. Donc, je vais écrire le type mécanistique. Donc, ici, réaction. On a une réaction de substitution parce que H à caractère acide غتمشي وغادي تدخل هنايا سي اش 3 باسكو اي est un groupement partant. Donc او غاي اتاكي سي اش 3 والديبار ديال اي. Donc réaction de substitution. Par transfert de phase. Selon un mécanisme interfacial ou bien d'interface. Donc, tout simplement, première étape, NaOH, base forte, donc il va arracher un hydrogène acide, pardon. Donc ici, première étape, OH ici, OH, NaOH va arracher un hydrogène acide, donc deuxième étape, au moins un caractère nucléophile, donc va attaquer ce carbone à caractère électrophile et le départ de I, parce que les halogènes sont des groupements partants. Donc tout simplement le produit c'est OCH3. Voilà la dernière réaction. La dernière réaction c'est donc péracide. Donc péracide donc donc ce carbone, l'oxygène هو اللي réactif, très réactif par rapport à ces deux oxygènes. Donc يفقد الدوبلي هنايا، يدخل على هاد